قرأتها فظننت أنها من خيال من كتبها. معركة موهاكس معركة لا يمكن أن تنساها أوروبا. ذهب مبعوث سليمان القانوني لأخذ الجزية من الملك المجر وزعيم أوروبا وقتها فيلاد يوسلاف الثاني، وكانت المجر هي حامية الصليبية في أوروبا وقتها، فقام بذبح رسول سليمان القانوني بإشارة من البابا في الفاتيكان. فقد استعدت الكنيسة وأوروبا جيدا، فجهز سليمان القانوني جيشه، وكان عبارة عن 100,000 مقاتل و350 مدفعا و800 سفينة. وحشدت أوروبا جيشها وأقامت تحالف مكون من 21 دولة، يعني قارة أوروبا كلها إلا بضع ولايات من فرنسا والبرتغال. فبلغ حشدهم 200,000 فارس، منهم 35,000 فارس مقنع كامل بالحديد. فخرج لهم ملك المسلمين سليمان القانوني حفيظ القائد محمد الفاتح لمسافة حوالي 1000 كيلومتر، وفتح معظم القلاع في طريقه لتأمين الخطوط، وفتح قلعة بلغراد الحصينة، واجتاز بقوته نهر الطولة الشهير، وانتظر في وادي موهاكس جنوب المجر وشرق رومانيا، منتظرا جيوش أوروبا المتحدة بقيادة فيلاد والبابا نفسه. كانت مشكلة سليمان التكتيكية هي كثرة فرسان الرومان والمجر المقنعين بالحديد، فهؤلاء الفرسان لا سبيل لإصابتهم بالسهام أو الرصاص أو المبارزة لتدريعهم كامل. فماذا يفعل؟ صلى الفجر ووقف أمام جنوده وهم ينظرون لجيوش أوروبا المتراصة التي لا يرى الناظر آخرها، فخطبهم حتى بكى الجيش الإسلامي، فهو في مواجهة لمعركة مصيرية واصطف الجيشان. اعتمدت خطة سليمان على الآتي: وضع تشكيل جيشه بطريقة 3 صفوف على طول 10 كيلومتر، ووضع قواته الانكشارية في المقدمة وهم الصفوة، ثم الفرسان الخفيفة التي في الصف الثاني، معهم المتطوعة والمشاة، وهو والمدفعية في الصف الأخير. هجم المجريون عقب صلاة العصر على حين غرة، فأمر سليمان قوات الانكشارية بالثبات والصمود ساعة واحدة فقط ثم الفرار، وأمر الصف الثاني الفرسان الخفيفة والمشاة بفتح الخطوط والفرار من على الأجناب وليس للخلف. وبالفعل صمدت قوات الانكشارية الأبطال وأبادت قوات المشاة الأوروبية كاملة في هجومين متتاليين بقوات بلغت 20,000 صليبي في الهجمة الواحدة. وانقضت القوة الضاربة للأوروبيين وهي قوات الفرسان المقنعة بالكامل، ومعها 60,000 آخرين من الفرسان الخفيفة. وحانت لحظة الفرار وفتح الخطوط، وانسحبت الانكشارية للأجناب وتبعتها المشاة. أصبح قلب الجيش العثماني مفتوحا تماما، فانحدرت قوات أوروبا بقوة 100,000 فارس مرة واحدة نحو القلب. وهناك كانت الكارثة التي حلت بهم، أصبحوا وجها لوجه أمام المدافع العثمانية مباشرة على حين غرة، والتي فتحت نيرانها المحمومة وقنابلها عليهم من كل ناحية. ولساعة كاملة انتهى الجيش الأوروبي وأصبح من التاريخ. حاولت القوات الأوروبية في الصفوف الخلفية الهرب لنهر الطولة،
فغرقوا وداسوا بعضهم البعض، فغرق الآلاف منهم تزاحما. وسقط الفرسان المقنعين بعد أن ذاب الحديد عليهم من لهب المدافع. وأراد الجيش الأوروبي الاستسلام، فكان قرار سليمان الذي لن تنساه أوروبا حتى الآن لا أسرى. أخذ الجنود العثمانيون يناولون من يريد الأسر من الأوروبيين سلاحه ليقاتل أو يذبح حيا. وبالفعل قاتلوا قتال الميؤوس واليائس، وانتهت المعركة بمقتل فيلاد والأساقفة السبعة الذين يمثلون المسيحية، ومبعوث البابا و70,000 فارس. ورغم هذا تم أسر 25,000 كانوا جرحى. وتم عمل عرض عسكري في العاصمة المجرية من قبل العثمانيين، وقبل الجميع يد سليمان تكريما له بما فيهم الصدر الأعظم، ونظم شؤون الدولة ليومين ورحل. أما المسلمون فقد استشهد منهم 1500 شهيد وجرح 3000، والجيش في كامل قوته لم يستنزف أبدا. هذه المعركة أغرب معركة في التاريخ من حيث سرعة الحسم، وما زالت تثير تساؤلات واستهجان وحقد ودهشة البعض من المؤرخين الأوروبيين. اقرأوها لكي يعرف المسلمون معنى العزة والنصر، ولكي نعرف من هو السلطان سليمان القانوني الذي يصورونه مشوها في مسلسل حريم السلطان، الذي يراد به تشويه تاريخ وجهاد هذا البطل المجاهد.